مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوكس تي في. جايز صراحة اليوم حابب اعمل شيء انا طالع عبالي اني اكله، واكيد اللي شاف صورة الفيديو من برا عارف انه سلطة كراب. وقررت انه اليوم كون عم بعمل هيدي السلطة، انا ولا مرة عملنا سوا سلطة ممكن انه تكون غدا، اليوم رح تكون اول مرة. والزيادة عن هيك سلطة الكراب ما فيها كتير كالوريز وبنفس الوقت كتير طيبة. يلا نبلش. بعد ما خلصنا قص الخضرة بدنا نبلش بالصوص. أول شي بدنا نحط 4 ملاعق لبن، شوية خردل، ملعقة صغيرة مايونيز، توم بودرة، شوية عسل، وبهار أسود. هلا بنحط الخس، واخر شي بعد بدنا نزيدها هي شوية جوز.
هيك بس شكت يعني. واخيرا اجى وقت انه ندوق. قبل ما نبلش رح احط لكم هون الكالوريز. هلا انا برايي انا بعد ما نحسب الكالوريز، بس بعتقد بيطلعوا تقريبا بين ال 400 وال 600 كالوري، يمكن بتطلعش 500 كالوري. رجعت انا كمان هون زدت صوص، عملتها بنفس الكميه اللي عملتها قبل. رح نحط على الصحن لانه الصوص على كل السلاد طلعت قليله. خلونا نشوف. رهيبة عن جد، كتير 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 طيب الصوص، ولا أروع من هيك. خليني نجيب كلينكس. هلا كمان للي بحب في حط مع الجوز في حط زبيب. الزبيب كمان طيبة، بس صراحة أنا ما بحب الزبيب. عن جد أنا هيدي، أنا بالنسبة إلي هيدي من أطيب السلادات اللي ممكن أكلها، هي والسيزر سالاد. هلا السيزر سالاد كتير بسيطة يعني، بس الكراب سالاد أنا بعشقها. الفريش مشروم، نكهة الجزر، الذرة، ولا أطيب من هيك. هلا انتم لما تعملوا الصوص اذا حبيتوا انه تكون اكتر شوي سويت فيكم تزيدوا عسل زياده، واذا حبيتوا انه تكون اكتر طعمة الخردل يعني فيكم تزيدوا عليها خردل. فيكم انتم تدقوها، بس انا الطريقه اللي عملتها طلعت كتير بتعقد. اذا في حدا منكم كان هو يعمل كراب سالاد اكتبوا لي بالكومنتس اذا في حدا كان يعمل الصوص بهيدي الطريقه، واذا لا جربوها ورجعوا اعطوني رايكم. بتخيلوا انه فيكم جات السلطة اللي عملناه تاكلوه كله كغدا، يعني حتى لو في أكتر من 600 كالوري، لو في 700 أو 800 في هذا يكون غداكم، فبتكونوا أكلتوا غدا كتير صحي وكتير طيب، وما بعرف شو في أحسن من هيك يعني. هلا إذا بدكم فيكم أنتم عم تقصوا الآيسبرغ تقصروها بعد شوي، يعني أنا كنت عم قصها بالطول، قصوها مرة واحدة بالنص حتى ما تعذبكم انتوا عم تاكلوا، بس هي مقبولة يعني فيكم كمان تقصوها بهالطريقة. لما تعملوا هيدي الصوص وتدقوها انا اكيد انه رح تصيروا تستعملوها بكتير اشياء غير الكراب سالاد. اذا في سلطات تانية انتوا بتحبوها وممكن تنعمل كغدا اكتبوا لي بالكومنت شو هي لنشوف بركي بنعملها. وما تنسوا بهيدي السلطة في عنا بروتين بقلب الجوز وبقلب الكراب وفي اشياء والافوكا حتى. هلا اوكي فيهم شوية فات بس مقبولين وصحيين كمان، حتى بتحسوا شوي بنكهة الثوم من الثوم البودرة اللي حطيناه، نكهة كتير طيبة. وهيك بنكون خلصنا، ان شاء الله تكون عجبتكم، جربوها وصدقوني ما رح تندموا. وهيك بنكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو، ما تنسوا تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.